حنون يا جدو، قيم ظهرك وشده، ده احنا صحينا قبلك النهارده برضه. قوم والعب معانا وتنسم هوانا، لو ترت في سمانا احزانك يعدوا. جدو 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 حكايات مازن وزينة، بطولة عبد الرحمن أبو زهرة، بالاشتراك مع نظير عبد الجابر، محمد عبد الحليم، عمرو محمد علي، آيات فاروق، وشادي عبد الوهاب. أنا قبلك يا مازن، قمت الفجر عازم، أمشي بعقلي حازم، ودي الرب فرضه ودي الرب فرضه. وانت ويا زينة جبت البيت فوقينا، والبيت مش جنينة، كل شيء له حده. جدو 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 يا أحلى جدو، قوم والعب معانا وتنسم. هندسة صوتية إبراهيم الرويشي. جدو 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 يا احلى جدو، لينا سؤال يا جدو عايزين نلقى رده. لينا سؤال يا جدو عايزين نلقى رده، ازاي نبقى زيك والكتاب نوده. خلوا الفكر هادي والعبوا لعب عادي، ده الكتاب في وادي وانتوا في وادي ضده. جدو جدو جدو. تأليف وإخراج أسامة عيسى. حكايات مازن وزينة من إنتاج محسن راضي. جدو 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 يا أحلى جدو. الله الله على الجد مع الأولاد. الكل يسمع ويتعلم من الحكايات. الخطأ لا نكرره، الخير لا نترك، كلام ربنا ننفذه. ومع كل يوم يتعلم الأولاد، مع كل حكاية يحلم مازن وأخته زينة، وفي دنيا الأحلام نرى العجب العجاب، وكيف تخطى الأولاد الصعاب. فهيا هيا يا أولاد، الآن، نعم الآن، نصغي الآذان لحكاية جديدة من حكايات مازن وزين. ياه، سفينة ضخمة جدا، كأنها عمارة كبيرة في وسط الماء. هناك سفن أكبر من هذه السفينة. هناك سفن تسمى السفن العملاقة، وهي تعبر قناة السويس كثيرا. هذه هي قناة السويس. نعم، هي قناة السويس أشهر قناة في العالم. لكنها ضيقة يا جدي، إنها تشبه الترعة الكبيرة. تشبه الترعة. هناك مناطق ضيقة فعلا ومناطق واسعة. وهي من أين تمتد يا جدي؟ قناة السويس تصل بين البحر المتوسط والبحر الأحمر. وقد كانت سفن التجارة قبل حفر قناة السويس تسير في البحر مدة طويلة لتصل للبحر الأحمر. ياه، حفروا بالفأس كل هذه القناة. كان عملا شاقا جدا، كانوا يحفرون بالأجر وبدون أجر، وكان الذي يهرب من الحفر ليلا أو نهارا يسجن ويضرب. لكنها قناة مهمة لكل سفن العالم. طبعا، فكل سفينة تريد دخول البحر الأحمر تعبر من القناة، وفي طريق رجوعها تعبر أيضا من القناة. لقد سمعت من مدرس التاريخ أن الدول التي كانت تستعمر مصر كانت تسيطر على قناة لحسابها. هذا صحيح، هذا صحيح. فالإنجليز احتلوا بلادنا ليسيطروا على قناة السويس وينهبوا باقي خيرات مصر. ماذا يحدث لو ملأنا القناة بالصخور؟ ستتعطل السفن الكبيرة. ومن أين نأتي بالصخور للقناة؟ ستكون مشكلة كبيرة. يا ترى ماذا سيحدث؟ من حقنا كلنا نحلم أحلام عصافير، بس المهم إننا نفهم على فين هنطير. نحلم بشيء ما يكونش بعيد، يكون قريب للعين والإيد، ما يكونش وهم وفكر شريد في الخيال أساطير.
عليكم أن تقطعوا الصخور الضخمة من الجبال وتلقوا بها في البحر حتى تملأوا البحر بالصخور. لا بد أن نردم البحر بالصخور. لن تعبر البحر أي سفينة إلا بإذن مني، أنا الري الصخر. كيف سنردم البحر؟ فالبحر عميق جدا، هذا أمر صعب جدا. ليس هناك شيء صعب على الري الصخر يا عنيد. أمرك يا ري الصخر، أمرك. أنت عنيد واسمك عنيد، وسوف ننجح يا عنيد. املأ لي البحر بالصخور. ولكن لم أفهم خطة الري الصخر حتى الآن. من غبائك يا عنيد. ولماذا يا ري الصخر؟ عنيد افهمني، افهمني أرجوك. سنملأ البحر صخورا، بهذا سنغلق البحر على السفن، ولن تمر أي سفينة إلا إذا دفعت لنا ما نطلب. وإذا لم تدفع السفن وهربت؟ غبي فعلا. كيف تهرب السفن منا ونحن سوف نردم البحر بالصخور؟ فكرة عظيمة، ولكنها صعبة. ليست صعبة يا غبي. نعم غبي. المهم نهيئ المكان حولنا لخطتي. كيف يا ري الصخر؟ كيف؟ تدمرون منازل الصيادين على الشاطئ وتطردونهم. اقتلوا حيوانات الغابة حولنا. يا ري الصخر، هنجعلها خرابا ودمارا يا ريس. نعم. خراب ودمار. سيموت السمك من كثرة الصخور في البحر، ولن تمر السفن إلا بأمري، وسيخاف العالم كله مني. فأنا الصخر القوي الذكي يا غبي. طبعا يا ريس. انصرف الآن يا عنيد. عليك بالعمل الشاق لنحقق الحلم. أمرك يا ري الصخر. سنملأ البحر كله. نملأ البحر كله بالصخور. ياه، شاطئ هادئ وجميل، والسفن تعبر عليه كثيرا. ولكن الغريب أن كل البيوت مكسرة والصيادين تركوا مراكبهم على الشاطئ. فعلا، لماذا ترك الناس الشاطئ؟ إنه مكان جميل ومهم. شيء عجيب فعلا. الله أعلم. انظر هناك يا مازن. إلى أين؟ هناك عند الجبل. الجبل؟ ما هذا؟ عدد كبير من الرجال يقطعون الصخور من الجبل ويحملون الصخور إلى البحر. لماذا؟ هيا بنا نراقب ماذا يصنعون بالصخور هناك. هيا بنا. يا الله، يحملون الصخور من الجبل ويلقون بها في ماء البحر. لماذا؟ كأنهم يردمون البحر. يردمون البحر؟ مجانين. العجيب أنهم يعملون باجتهاد وقوة. ياه، انظر يا زينة، إنهم لا يتوقفون عن العمل الشاق. شيء محير، وراءه سر كبير. كيف سنعرف سبب إلقاء الصخور في البحر؟ لا أعرف. نفكر. عندي فكرة. ما هي؟ نصعد الجبل لنراقب الشاطئ كله ونلاحظ ماذا يحدث، وقد نعرف السبب بسهولة. اتفقنا؟ اتفقنا. إلى الجبل. وصلنا إلى قمة الجبل. لا أقدر، تعبت. هيا زينة، هيا اصعدي معي. تعالي. الله، منظر البحر من فوق الجبل جميل. فعلا، انظر يا زينة، إنهم يقطعون الصخور من الجبل البعيد ويردمون البحر بالصخور. انظر، إنهم ردموا الشاطئ كله بالصخور ويردمون باقي البحر. موضوع غريب. ماذا سنصنع؟
سيملؤون البحر بالصخور وسيهدمون الجبل. موضوع غريب. مشكلة. ما هذا؟ ها؟ أحد الرجال ينظر إلينا. انظر يا زينة. إنه يشير إلينا. سيقبضون علينا. بعض الرجال يجرون نحو الجبل يقبضوا علينا. وما العمل؟ نختفي بسرعة حتى لا يقضوا علينا. كيف؟ إلى الوادي خلف الجبل. هيا هيا حتى لا يلحقوا بنا. ما هذا؟ ولد وبنت يراقبان عملنا من فوق الجبل. الولد يشير إلينا. من الممكن أن يكون أعداء لنا. لا بد من القبض عليهما. يا رجال أسروا وراءهم، اتبعوني سنقبض عليهما. لا بد أن أعرف ماذا يريدان. هيا هيا. أسرع يا زينب، أسرعي، هيا سيلحقون بنا. لا أستطيع، قدمي تؤلمني بشدة. تحملي يا زينة، تحملي واجري معي. هيا. قدمي، لا أستطيع. ما العمل الآن؟ سيلحقون بنا. ليس أمامي سوى الاختفاء بين الأشجار حتى يبتعدوا عنا. هيا زينة، هيا سنختبئ بين الأشجار. أخاف أن يرونا ويقبضوا علينا. كل شيء في علم الله سيكون. هيا إلى الأشجار. لقد أتعبوني من الجري وراءهما. لا بد أن أمسك بهما وأعرف سرهما. أين ذهب؟ لقد كان هنا كأنهما طارا في الهواء. قدمي تؤلمني يا مازن. تحملي يا زينة، تحملي. قدمي. ماذا؟ لقد سمعت صوتا آتيا من بين الأشجار. من هنا. نعم من هنا. سأبحث بنفسي. أرأيت؟ لقد سمع الصوت. قلت لك تحملي. قدمي. وجدتكما بين الأشجار. نحن قطعتم نفسي من الجري. حسابكما عسير معي. هيا معي. إلى أين؟ إلى الغي الصخر طبعا. هيا. قدمي، لا أستطيع المشي. هيا أسرع وإلا. لا. استند علي يا زينة بهدوء. ليس لدي وقت. سرعة. سنسرع. هيا. سيدي الغي الصخر. سيدي. عنيد، ما الأخبار؟ كل شيء على ما يرام. هدمتم البحر كله؟ ري الصخر العمل يحتاج لوقت طويل. فنحن نقطع الصخور من الجبل ونحملها إلى الشاطئ ثم إلى البحر. لكننا نعمل ليلا ونهارا. وماذا صنعتم حتى الآن؟ يا ري الصخر، نحن نرمي الصخرة الضخمة في البحر فتغوص في أعماق البحر ولا تؤثر في البحر شيئا. صخرة واحدة لا تؤثر، لكن مئات الآلاف من الصخور تردم البحر. استمروا في العمل يا عنيد، سننجح في خطتنا. سنعمل يا ري الصخر بكل قوتنا. اطمئن يا عنيد، خطتي ستجعلكم جميعا ملوكا للعالم. ولكن ماذا؟ قل لي يا عنيد. ماذا أقول له؟ تكلم يا عنيد. هناك مشكلة بسيطة. مشكلة؟ ما هي؟ هي تكلم. لقد قبضنا على ولد وأخته عند الشاطئ، كان يراقبان رجالنا عند الجبل. من أين جاء؟ لا أعلم. ولماذا جاء؟ لا أعلم. من أرسلهما؟ لا أعلم عنيد. أمرك يا رئيس، أمرك. تغبى رجالي كلهم. شكرا يا رئيس. أين الولد والبنت؟ لا أعرف سرهما. بالحفظ والصون يا رئيس. احضرهما على الفور. هيا يا غبي.
أمرك يا ريس صخر أمرك. ادخل يا ولد. تدفعني هكذا. هيا ادخل. هيا اسمع يا بنت. هيا القدم بتؤلمني. بهدوء. هما يا ريس صخر. اذهب أنت إلى العمل يعني. أمرك يا ريس صخر أمرك. قلت اذهب. ما اسمك يا ولد؟ اسمي مازن. ما اسم هذه الصغيرة؟ هذه أختي زينة. أنت وأختك كيف جئتما إلى هنا؟ كنا على الشاطئ نشاهد السفن الكبيرة وهي تعبر حتى وصلنا إلى الجبل. الجبل. نعم الجبل. لماذا كنتما تراقبان الرجال عند الجبل؟ نحن لم نراقب الرجال، بل كنا نتعجب مما يصنعون. لكنكما كنتما تراقبان الرجال لصالح من؟ كنا نحاول معرفة ماذا يحدث حولنا ولم نضر أحدا. يعني كنتما تلعبان على الشاطئ؟ نعم كنا نلعب. وما رأيكما في أن نلعب سويا كيف؟ تساعدان معي في حلمي الكبير، حلمي العظيم، بحر الصخور. سأجعل البحر كله صخور. يا قدمي مجنون. اسكتي يا زينة اسكتي. وكيف يا ريس صخر؟ سنقطع الصخور من الجبال ونردم بها ماء البحر ويصبح كله صخورا. ألم أقل لك إنه مجنون؟ زينة اسكتي. ولكن كيف ستعبر السفن الكبيرة بحر الصخور؟ لن أترك إلا ممرا ضيقا للسفن. مثل قناة السويس. قناة السويس؟ من أين عرفتما قناة السويس؟ زرناها مع جدي. نعم. جدو يا أحلى جدو.